انا سعيد بزاف على la prestation تاع اليوم، الجمهور اللي جا بواحد الكثافة اللي يعني ما نجمش نعبر عليها. كنت على بالي avant de monter sur scène باللي الجمهور تاع اكادير راح يعطيني واحد l'énergie positive اللي نعطيه deux fois واش ننجم. انا جاب لي ربي اليوم عطيت 5 fois والحمد لله. merci beaucoup، يعطيكم الصحه، merci pour l'organisation، merci pour كاع l'accueil وكلش. merci beaucoup اكادير، merci beaucoup تيميتار، I love you so much. بالنسبة للجديد، كما على بالكم je viens de balancer un nouveau single اللي هو باولو اسكوبار. الحمد لله الصدى تاعو راهو ماشي كما حابين، وكاين une nouveauté ان شاء الله بربي avec un groupe de rap marocain اللي هما c'est des anciens و c'est des bolides. ان شاء الله بربي la semaine prochaine يكون في السوق، تبعونا واستمعوا.